سلام كما يتخونو كبرات تخاتاتلتي مدى بهرمت زينا لما عنت دما نعاكم يخون يوم زبالنا يوم تبكسات حبريتاتات حجنا لكم متينا لنا نمكتتالكم دما كموترو بخبر نعدم إذا حزيك نريط أنا حنا مسلي بعصرت شعنتا تيسعة كنبت عسران شمانتن بسرعة شعبية ويخا هقدف أو عيدر بيت تمرتي بكلاستر بومب دبدب دحر مفتسامو هزبي إرترا حاقو سندستون انتقلت زر أمسلي يوم لومي علت عسران شمانتن كنبت خلت شحن عصر شعاتن عامة مرات بيت مرتي عيدر بنفرتو سرعة إرترا استدبدبلو مبل عسران شعاتن عامت يوم عسران شمانتن كنبت عصرت تشعنتا تيسعة عامة مرات نصوحات بكلاستر بومز تجفجفلو دمن عصمتن هፃውንቲ مناسين ولدن استحاوسلو صقع ጭካነ شعبيه هقدف سترعيلو محزنن محرنن ፍጻመ ነይሩ ኣብዚ ዝደብዳብ መብዛሕቶም ህፃውንቲ ተማሃሮ ዝርከብዎም 53 እንትቕተሉ ልዕሊ 185 ወገናት ድማ ቆሲሎም እዮም ናይ ምርሳዕ ታሪኽና ክነውግዶ ኣለና ዝኽሪ ንሰማዕታትና حتى بر بحري إثيوبيا علم لخ أجندة مقبار زخ على سرحة الدبلوماسي تصريحي قبلو منيستر قدات وزعي إثيوبيا دكتور جيريون تيموتيوس حبيرام اتوم منيستر أما بل 34 سرع أخيبا بايتو توكلت هزبي إثيوبيا ترخيبهم أبزهاب ومبرهي دبلوماسي إثيوبيا قربابتها قرات زقدم استراتيجين متكلن زختل كم زخنا أصنوتيوام بمسرة زي مسكورة بابتها قرات بمسرة لمعات نقدن إنفستمنتن دبلوماسي حبراو سلامن دحنتن عوت سرحت بمتحبار يكايد كم زلو دما أبريهم بزيغا توكور دبلوماسي ون أبز حلفوت شعان توارح طرح كاب هاجرات أفريكان مأخلاي مبراغن أبا تقمو كنتات زنبرو لعلي تيسعن كل التنشح زيغاتات أبا هاجرهم مملاس تخايلو يكبلو قاليصام بهراو رابحان بهاجن إثيوبيان محلاو مسكات أناون علم لخ مداركتن حيلتات بمخان دما يسرح كم زلو تزاريبهم بتوم منيستر قدات وصاي إثيوبيا إزيكوان تبلو قدماي منيستر إثيوبيا يخون مكتل إيتماجور شم حيلتات مكل خالي إثيوبيا جن بسلام يخون ويقع بزخون يخون عماراتي إثيوبيا بر بحر كتركب كم صرحو إنا جلسو قنيم يوم بزي كم زيلون كله إثيوبيا بر بحر نمركاب اتقبرو زلات عري منجست أمريكا كم تدقف دما جليس علام أبي إثيوبيا أمباسادر أمريكا زخونو أمباسادر إيرفين ماسينغا إثيوبيا بر بحر نمركاب تاكايدون زلا سلماون دبلوماسيون صعري منجست أمريكا دقاف كم زقبر حبيرهم اللو وسيقوم دما أتوم أمباسادر أبقرن أفريكا سلامن صدتان مسفان مسوسن تحقز تهاجرات بحابار كم تسرح تزاريبهم أتوم أمباسادر بسلاماون دبلوماسيون زقبر سعرتات كم زدقفو على كوان تقلسو قدماي منيستر إثيوبيا زخونو دكتور أبي أحمد يخون مكتل إيتماجور شم حيلتات مكل خال إثيوبيا زخونو جنرال أباباو تادسجن بزخون يخون عماراتي بر بحر نمركاب كم زقالسو ناقلسو يوم كينات تابي إثيوبيا زي ترفي كبل بروفيسور شتل ترونفول قاليصوم بروفيسور شتل ترونفول مستقهات أب زنبرو صانحيت نزحلفو لعل كل التعامتات يبلو كم زنبرا وعل بريتوريا كالي كينات كتساب زل على الطراي تصنح كم زخنا قاليصوم اتو كينات برقص عنينا زي ترفي زبالة بروفيسور شتل ترونفول لمغنا منقست إثيوبيا سراويت إيرترا كم مريت تقرا يوصع كبل زهابو وقع مقلسي حقاون دبلوماسن بايتان ممتشاويو زبالة تخون إذا دما حق يب بحق مسرات إثيوبيا عرسا كتكلاخل مسل اللو عيلوم بزعبات صمدو حوحاتن إيرتران نزغرب اللو حتو دما إزينا عبسنيا جيميو كبل دحر مقلات ببقزيو زكايرون حتى روان زقبرون صمدوتات عبزي قدبو لموديو بفلاي خعا لهيكان كبسا كل شاب كومو يوم زقبر كبل من لا شيبوم بريزيدنت إساياس أفورقي جن كامي غيرقا يأمن كبل اتي غازتنيا حتو مساقرب اللو دما أمانيو بريزيدنت إساياس أفورقي أي أمنن ግን ከዓ መን ዝእመን ምጻምድታሎ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ክብል ሞጊትዎም ኣብ ኢትዮጵያ ዘለዎ ሓይልታት ይኹን ካሊእ ሓይልታት ቀርኒ ኣፍሪካ ከም ዘይእመኑ ድማ ገሊጹ ንነዊሕ እዋን ወይ ከዓ ዘላቂ መጻምድቲ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ከም ዘየለ ብምግላጽ ድማ ጽምዶ ኤርትራን ትግራይን እውን ኩሉ ሻብ ንሓፂር እዋን ዝግበር ስልታዊ ጽምዶ ገይሩ ገሊጽዎም
ብዛዕባ ፍትሕን ተሓታትነትን ጆኖሳይድ ትግራይ መልኪቱ ድማ ክልቲኦም ስርዓት ብልጽግናን ህግደፍን ተሓተቲ ከም ዝኾኑ ከም ዝኣምን ግን ድማ ክልቲኦም ፍንጫላት ሕወሓት ናብ ኣብይን ኢሳያስን ተሸጒጦም ታሪኽ ይክልሱ ብምህላዎም ተስፍኡ ከም ዝጸንቀቐን ማሕበረሰብ ዓለም እውን ጉዳዩ ገይሩ ከልዕሎ እዩ ዝብል ተስፋ ከም ዘይብሉን ገሊጹ ሕተቱ እኳ እንተይሃልይዎም ምናልባት ሓዲኦም ስርዓት እዮም ዝሕተቱ ንሱ እውን ሰዓር ስለ ዝኾነ ታሪኽ ዝጽሕፍ ድሕሪ እቲ ዝመጽእ ዘሎ ኩናት እዩ ዝፍለጥ ኢሉ ሓይልታት ምክልኻል ኢትዮጵያ 6 ተወለድቲ ኣምሓራ ዝኾኑ ጀነራላት ከም ዘበረረ ሓቢሩ ሰልፊ ኦሮሚያ ዝመርሖ መንግስቲ ብልጽግና ስጋኣት ይኾኑን እዩ ንዝበሎም 6 ጀነራላት ተወለድቲ ኣምሓራ ኣባሪሮሎም እዞም 6 ጀነራላት ምኽንያት መልዕሊኦም ምስ ዕጡቓት ፋኖን ዶክተር ደብረጽዮን ዝምራሕ ሕወሓትን ሕቡእ ርክብ ኣካይዶም ዝብል እዩ ይኹን ዳ እምበር ኣብ ጽባሕ ለውጢ ዝተሰመየ ምምጻእ ዶክተር ኣብይ ኣሕመድ ተወለድቲ ትግራይ ዝኾኑ ጀነራላትን መኮንናትን እናተሃደኑ ይባረሩ ከም ዝነበሩን ከም ዝተቐተሉን ዝዝከር እዩ ሕዚ ድማ ተወለድቲ ኣምሓራ ጀነራላትን ኣዘዝትን ዕጫ ተጋሩ ዝበጽሖም ይመስል እዞም ዝተባረሩ ጀነራላት ድማ ብርጋዴር ጀነራል ማርየ በየነ ብርጋዴር ጀነራል ኣበበ በየነ ብርጋዴር ጀነራል ዳዊት ዮሐንስ ብርጋዴር ጀነራል ካስ ደምሴ ብርጋዴር ጀነራል አለም አየለን ብርጋዴር ጀነራል ሲሳይ ወለነን እዮም ዶክተር ኣብይ ኣሕመድ እዞም ጀነራላት ምስ ዕጡቓት ፋኖን ኣመራርሓ ሕወሓትን ብሕቡእ ምርኻቦም ዘረጋግጽ ሓበሬታ መሃለዮ ቀደም ረሽንዎም ወይ ከዓ ኣሲርዎም መሃለየ እኳ ደኣስ ንመጻኢ ሓስቦን ይዳልዋሉን ዘሎ ሰሜናውያን ናይ ምጥቃዕ ኩናት እንቅፋት ከይኾንን ኢሉ ኣቐዲሙ እዩ ዝኣልዮም ዘሎም